يلا حبيبي، انت وين؟ صار لي ساعة انتظرك، وين صرت؟ يلا مو صار لي ساعة انتظرك حتى صرفتني الشمس. يلا. يا حبيبتي عيني، يما شلونك؟ شو صحتك؟ شلون صحتك؟ الله يسلمك، يا الله شو صحة حلوة، يا الله شلونك؟ شلون صحتك؟ شلون صحة حياتي؟ والله مشتاق لك، والله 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 مشتاق لك، مشتاق لك جنة حياتي، يا الله شفت حلوة. صار ساعة ثانية. الله صار ساعة ثانية. والله مشتاق لك يا الله، والله مشتاق لك يا الله يا الله. ليش تدق عليك ما تكلمك؟ والله صار ساعة دقائق. والله صار يعني الساعة 3 يوم يعني أنا صار ساعة واقفة هنا. يا الله شوف قسمنا وقسمة وبخ بخ الله تقبل تقبل هالطول. لما جيتها بابا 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 تمشي 10 يا الله امشي حبيبي امشي امشي يا الله. من قاعدين تفتح خط حياتي. ايوه حبيبتي حبيبتي، لا تعوفيني لا تعوفيني. ايش عندنا لحد الان؟ مو عندنا شغل، تقوم يا معود نشوان. نشوان يا معود، تقوم عندنا شغل. اي نشوان نشوان نشوان، قوم امي تصيح لك. ها؟ امي تصيح لك. انا وين؟ قبل على صيام حتى امك.